بيعترفوا بفن علي الديك اللي عم بقدمه. شو رايك انا؟ بتزعل علي الديك بس على ال social media يقولوا الله يرحم الصباط المخزوق. شو عملت معي؟ بيقولوا علي الديك بيصرخ ما بيغني. مجنون هذا. المعروف انه عدد كبير من الفنانين مورط بتجارة المخدرات، علي الديك بشو مورط؟ ما بعرف اذا بتعتبروها توريطه يعني. هل وصفت العالم بالبقر؟ يا عيب الشو؟ اهانتك، ليه انت ما تقول اسمها؟ c'est pas logique. المكتب الثاني مع رجا ورودولف، الخميس 9:30 المساء على ال MTV.